कि अल्लाह से रहमत मांगी, अल्लाह ने नूर भेज दिया। उनकी जगह पे शेख महमूद कमाल अन-नज्जार आए हैं, ये भी कमाल है। सब कहो सुभान अल्लाह। जिस तरह इनका नाम कमाल है ना, तो इसी तरह ये हैं भी कमाल, कमाल की तिलावत करते हैं। तो अब सबके दिलों की धड़कन, मेरे और आपके दिलों की धड़कन हमारे मिस्र से आए हुए मेहमान, मैं मुल्तमिस हूँ शेख अल-कारी अल-मुकरी शेख महमूद कमाल अन-नज्जार जमहूरिया मिस्र, हाथ खड़ा करके नारे का जवाब दे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। शान रिसालत, शान सहाबा, शान अहले बैत, शान कुरान। जमहूरिया मिस्र, जमहूरिया पाकिस्तान। अपने मुल्क के लिए भी दुआ किया करें, अपने मुल्क के लिए भी दुआ किया करें। मुल्क से मोहब्बत रखना ईमान की निशानी है। सबको सुभान अल्लाह। जनाब कारी शेख महमूद कमाल अन-नज्जार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا
ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه شاكرا لأنعمه بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه شاكرا لأنعمه شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن
لمن الصالحين. تكبير! أهلا وسهلا! أهلا وسهلا! أهلا وسهلا! أهلا وسهلا! وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم إن ربك هو أعلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة
ادعو إلى سبيل ربك ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. नारे तकबीर, नारे तकबीर। शान रिसालत, शान सहाबा, शान अहले बैत, ताज और तख्त खत्म नबूवत, ताज और तख्त खत्म नबूवत। जमहूरिया मिस्र, जमहूरिया पाकिस्तान। واصبر وما صبرك والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم
إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب